السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. إن شاء الله هذه الحلقة هتكون بعنوان من كاتب سفر طوبيا. في المدخل إلى سفر طوبيا للآباء اليسوعيين صفحة 875 يعرف المدخل السفر ويقول أنه عبارة عن رواية شعبية قد اقتبست من التقليد الحكمي الشائع في العالم الوثني المحيط باليهودية. ويكمل المدخل إلى سفر طوبيا للآباء اليسوعيين صفحة 876 يقول: من الواضح أن المؤلف لا يعرف الملوك الذين يذكرهم إلا من بعيد، وأنه لم ينتقل في المناطق التي يصفها، فإذا أحاطت روايته بإطار عريق هو إطار القرنين الثامن والسابع، فما ذلك إلا ليضفي عليها طابع الحقيقة والحجة. إن المؤلف هو في الواقع قصاص يحب التراث والتفاصيل المأخوذة على طبيعتها. انتهى كلام المدخل إلى سفر طوبيا للآباء اليسوعيين. طيب، يبقى ملخص هذا الكلام ان الآباء اليسوعيين بتقول ان سفر طوبيا عبارة عن رواية شعبية. عبارة عن ايه؟ رواية شعبية. ما قالوش ان هو عبارة عن وحي من الله او كلام الله، او ان هذا الكلام كتب بدعوى الالهام او بدعوى من الروح القدس. تاني شيء ان المؤلف لا يعرف الملوك الا من بعيد. فهل الوحي او الالهام او الروح القدس لا تعرف المؤلف؟ هل الروح القدس لا تعرف؟ الامر الثالث اللي ذكروه الآباء اليسوعيين عن هذا السفر، سفر طوبيا، ان المؤلف قصاص، يعني راجل روائي، راجل بيحب التأليف. يعني ان المؤلف قصاص ويحب ايه كمان؟ الترافة، يعني كمان مؤلف وكوميدي، انه مؤلف كوميدي. يبقى ملخص الكلام ان احنا ما نقدرش نقول ان سفر طوبيا هذا كلام الله. ليه؟ لانه العلماء المسيحية بتقول ان هو عبارة عن رواية، والمؤلف قصاص وهو قصاص كوميدي. ان شاء الله نكون يعني طرحنا الامر بشكل جيد. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.